عسلامة، مرحبا بكم ناس الكل في الحلقة متاع اليوم ان شاء الله باش نحكيو على قانون الجذب، اما من ناحية علمية، وباش نشوفوا قدرة ربي سبحانه وحكمته في انه وضعنا على ذمتنا وسخر لنا الطبيعة كلها بقوانينها باش نحنا نجموا نعيشوا جنة الحياة الدنيا ونعيشوا العيشة اللي نحنا نتمناوها ونجموا نحققوا الحاجات اللي نحبوها الكل. حبيت نربط لكم يعني نوريكم القانون الجذب راهو مربوط بطريقة كبيرة ومحكمة بحاجة بعلم يتسمى لا فيزيك كوانتيك، الكوانتيوم فيزيكس. كوانتيوم فيزيكس تدرس أصغر الجزئيات اللي في الكون، وأصغر مكون في الكون هو اسمه الذرة، ليزاتوم. وربي سبحانه أشار في القرآن الكريم، الآية اللي تشوفها توا على الإكران، أشار إنه الذرة هي صحيح أصغر حاجة، أما راهو فما زادة ما أصغر منها وفما زادة ما أكبر منها. والعلماء توصلوا إنه راهو فما اللي ما أصغر من الذرة اللي هي المكونات متاعها، خاطر هي متكونة من نواة اللي هي فيها دي بروتون دي نوترون، ومتكونة زادة من دي زيلكترون اللي يدوروا كي غرافيت اوتور دو سو نوايو، معناها يقعدوا يدوروا على النواة هذه. وفما ما أكبر منها، على خاطر لي زاتوم هذوما الذرات هذوما وقت اللي يعملوا دي رياكسيون مع بعضهم يكونوا جسم، يكونوا مادة. اش معناها كل شيء متكون من ذرة؟ معناها راهو طريقة معناها الفونكسيونمون متاعهم كيف كسوزوا جسم الإنسان كيفاش يعمل، وإلا الكون الكل كيفاش يعمل. رانا نمشيو بنفس الطريقة ورانا في اتصال مع بعضنا، نحنا باتصال مع الكون متاعنا. جسم الإنسان هو كيفاش متكون من دي زاتوم؟ أصغر وحدة هي الاتوم، واتوم مع اتوم، ذره مع ذره مع ذره مع ذره مع ذره تكون خليه، خليه مع خليه مع خليه تكون عضو. فهمت؟ عضو مع عضو مع عضو يكون جسم الانسان اللي تشوفوا فيه ونحسوا بروحنا. توا السؤال، شنية علاقه الكوانتيوم فيزيكس والليزاتوم مع قانون الجذب؟ العلاقه هي كبيره على الاخر. علاش؟ على خاطر الكوانتيوم فيزيكس هي اللي تفسر قانون الجذب وتعطيه السوباسمون متاعو سيانتيفيك. كيفاش؟ اي حاجه تشوفها قدامك وتمسها، يكمبري انت بدنك، والحاجات اللي انت ما تنجمش تشوفها متوا هذه ما بين السماوات والارض، الفضاء هذه اللي نحنا معناها نحسوا بيه اما ما نشوفوش، والفضاء زاد البرة، فهمت؟ والكواكب والنجوم والشمس والقمر واللي تحب انت الكل، كل شيء متكون من اتوم، كل شيء متكون من ذرة. التبادل هذا كيفاش باش يصير؟ الانسان وقت اللي يفكر، مثلا نقولوا يفكر بطريقه ايجابيه، علاش يقول لك ديما فكر بطريقه ايجابيه، راك باش تجذب الحاجات الايجابيه اللي انت تحبها، واذا كنت تفكر بطريقه سلبيه راك باش تجذب الحاجات السلبيه حتى لو كان انت ما في بالكش وماكش فايق بروحك. دونك وقت اللي الانسان يخمم بطريقه ايجابيه، المخ نتاعو باش يفرز اشعه، الاشعه هذوما باش يبعثوا رساله للقلب، خاطر لي زورغان كلهم، الاعضاء كلهم باتصال مع بعضهم. وتشوفوا ان شاء الله نهار اخر لو ديتاي هذيا معناها سيانتيفيك، تشوفوه بالكدا ان شاء الله. باش يبعث رساله للقلب، القلب باش يحس، باش يعمل دي زيموسيون، فرحه باغ اكزومبل، فرحه على الاخر، معناها هكا يحس روحه فرحان وعنده القوه انه باش يمشي العمل هذاك باش يعملوا الفكره اللي جاته في مخه، وسي يحس روحه عنده معناها القدرة انه باش يمشي يحققها الفكرة هذيك، خاطر الفكرة ولدت له مشاعر ايجابية خليته يحس روحه قوي وقادر انه يحقق الحاجة ذي ويحب يمشي يحققها. هل معناها هالرسالة هذه اللي تبعثت ما بين المخ وما بين القلب، اللي عملت له احساس ومشاعر معينة، هي اللي باش تخلي بدن الانسان يفرز أشعة إلكترومغناطيسية. هالأشعة هذوما على قد ما تبدا لي زيموسيون متاعك قوية، فهمت؟ معناها على قد ما تأمن انتي بالفكرة متاعك،
على قد ما بدنك باش يفرز أشعة إلكترومغناطيسية في المحيط الخارجي متاعو، تخليه يجذب الموجات اللي متماشية مع الموجات اللي هو أفرزها. دونك هو أفرز موجات حاملة المعلومات معينة، كيف باش يجذب على قدر ما الشامب مانيتي الكترومغناطيسي نتاعو قوي، على قد ما لي زيموسيون نتاعو الايمان نتاعو بالفكره نتاعو قويه، على قد ما هو راهو باش يقدر بقدره ربي يجذب الموجه اللي موجوده بارتو واللي حامله للمعلومه اللي كيما المعلومه اللي هو يحب عليها باش ينجم يجذبها. حبيت قبل ما نختم نحكي لكم على حاله صارت، وباش نحط لكم الرابط في باش تشوفوه، باش نجموا تدخلوا وتقراو وزاده تعملوا دوتر ريشيرش باش نجموا تفهموا بهم قداش في جسم الانسان راهو لي زاتوم حامله للمعلومات. معناها بدلنا الكل مسجل فيه معلومات على حياتنا الكل، ونفهموا زاده باغ كونسيكون انه l'environnement نتاعنا طونك هو زاده متكون من دي زاتوم، راهو هو زاده حامل للمعلومات. الحاله هذه نتاع طفله عملوا لها زرع نتاع قلب من عند طفله اخرى توفات معناها على اثر جريمه. بعد ما عملوا لها الزرع نتاع العضو هذايا، ام الطفله لاحظت انه بنتها ياسر تعمل في دي كوشمار، كوابيس، تحلم وفما ديسين قاعده تشوف فيهم، معناها احداث قاعده تشوف فيهم مثلا عندها علاقه بالسين نتاع الجريمه اللي صارت للطفله اللي توفات وخذت من عندها العضو نتاعها، فهمت؟ دونك بعديك عرفوا انه راهو اللي تحكي فيه الطفله لامها راهو مش قاعده تستخايل، وعرفوا انه البنيه هذه تحكي في تفاصيل بالحق نتاع الواقعة اللي صارت للبنية اللي خذت من عندها القلب. دونك هذا كله وراهم انه الاعضاء في جسم الانسان هي حاملة التاريخ كامل، معناها تسجيل كامل متاع حياة متاع الانسان. ونحبكم تخموا معايا خاطرين هذيا معناها استوقفتني على الاخر، معناها حكمة ربي سبحانه. وقت اللي ربي سبحانه يقول لنا راهو يوم القيامة راهو كل عضو من الاعضاء نتاعك راهو باش يحكي، فمك راهو باش يحكي وباش يشهد عليك، راهو يدك باش تحكي وباش تشهد عليك، فهمت اللي انت عملت فهمت؟ توا انا قاعدين نفهموا فيه، فهمت؟ نفهموا فيه بالكدا وقاعدين نستوعبوا كيفاش انه كل عضو راهو معناها هو مسجل فيه توت ان هيستوريك، تاريخ كامل متاعنا. يا رب ان شاء الله يهدينا الناس الكل ويوفقنا في ان نكتبوا الاسطر متاع الكتاب متاعنا باحسن طريقه ترضي ربي سبحانه، معناها وتخلينا فخورين الناس الكل، فهمت؟ باللي عملناه، باللي عملته يدينا، باللي خرجناه من فمنا، باللي قلناه، خاطر كل شيء فهمنا انه راهو مسجل وما عندنا منين هاربين باهي. الا بيان سور ربي سبحانه يقول لك معناها تغلط، معناها تستغفر، وكل الاستغفار هذاك راهو يمحي الذنوب، وراهو معناها الحمد لله ديما عندنا طريقه ان اون سو راتراب. الحمد لله هذه نعمه من نعمه ربي علينا ومن رحمته علينا. ان شاء الله يا ربي نتقابلوا في الحلقات الجايين ونزيدوا نكتشفوا برشا حاجات ما تنجم كان تخلينا قراب من ربي سبحانه، وما نغفلوش حتى لحظة على ذكر ربي سبحانه، وما نغفلوش حتى لحظة ان نشكر ربي سبحانه عن النعم اللي ما نجموش نحصيوها، فهمت؟ اللي انعم علينا بها. علي اتري بيانتو ان شاء الله. باي باي.